السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في فيديو جديد. هاد لا فيديو واخيرا غنساليو القصة ديال لا نوي دي فامبير. احنا غنساليوها ان شاء الله في هاد لا فيديو هادي لا شوت سيتوياسيون فينال دو لا نوفيل، يعني الوضعية النهائية لهذه القصة القصيرة. كما لاحظتوا معايا في اي فيديو قلت لكم في الفيديو الاولاني بالضبط، يا ربي بارتي في هاد القصة هادي. كما قلت لكم في الفيديو الاولاني كاع فاش كنت شرحت لكم لا نوي دي فامبير ان العنوان كنحتفظوا به هو نفسه لا نوي دي فامبير، لان القصه القصيره لا نوفيل اون جينيرال كيكون فيها حدث واحد رئيسي، ولهذا كنختاروا العنوان ديالها هو اللي كنكتبوا في العنوان ديال اي نسخ خرجناه منها. ماشي بحال الروايه كيكونوا فيها مجموعه ديال الاحداث واللي كنختاروا كيتبدل حتى الموضوع اللي كيهضروا عليه والحدث اللي كيهضروا عليه. الوغ نبدا معكم نيشان باش ما نطولش. اريفي ديفون لابارتمون فريد دي كي وصلوا للبرطمان فريد قال شكون اللي وصل للبرطمان؟ لانسبكتور جوستان اي لاجون غاري. باش نفكركم وصلوا للبرطمان ديال واحد السيد سميتو فريد اللي كانوا كيشكوا فيه هو الفامبير. علاش كانوا كيشكوا فيه هو الفامبير؟ نتوما تعرفوا علاش. قال لهم هو شي موا عندي جو بونس كو فو نو فيري ريان، كنظن انكم ما غتشوفوا حتى حاجه. جين فيفر دون لو نوار، كيعجبني نعيش في السواد. Et en plus, je n'ai plus d'électricité وزيد على ذلك أنا ما عنديش الضوء. Il n'y a donc pas de lumière. ما كاينش إذا ما عنديش الضوء. Tu as raison. Gary, as-tu des lampes? Donc شكون قال tu as raison Gary, as-tu des lampes? Donc هو كيهضر هنايا. الانسبكتور جوستان هو اللي هضر قال له عندك الحق. قال Gary عاوتاني قال له واش عندك انت شي بولات؟ alors Gary جاوبو قال له وي Il y en a dans le coffre de ma voiture. قال له راه كاينين في الكفر ديال الطوموبيله ديالي. voulez-vous que j'aille les chercher؟ قال له واش بغيتي نمشي انا نقلب عليهم؟ alors l'inspecteur Justin قال له non بلاش، je vais y aller moi-même، انا غنمشي براسي. l'inspecteur Justin les mains dans les poches. l'inspecteur Justin دار يدو في جيبو se dirigea vers la voiture. مشى نيشان الاتجاه ديال الطوموبيل ديال غاري. اوفري لو كوفر، فتح الكفر. il trouva les lampes، لقى تما البولات كيشرشي اللي كان كيقلب عليهم. لي زيسايا ماشينالهم بدا كيجربهم واش خدامين. سي alors que les faisceaux éclairèrent quelque chose de rouge. هو فاش شعل ديك البولات اللي تمايا دونك يمكن غيكونوا اوتوماتيك، يعني كيخدموا راسهم كيكونوا كيتشارجاو شي بولات كيتشارجاو. دونك هو كيشعلهم، هو كتبان له شي حاجه كيضويو اكليغير، يعني ضواو على واحد الحاجه اللي هي حمراء. il plongea sa main، دخل يدو في ديك البلاصه اللي بانت الحمراء. اي غوسورتي دي سورانغ، هو يجبد مجموعه ديال الحقن. اي ان ساك بلان دو سون، هو يجبد مجموعه ديال الحقن، واحد الساك عامر بالدم. او نو قال لا سو سوري غاري لو فامبير. غيكون غاري هو الفامبير. دونك شنو لقى؟ الدم ولقى لي سورانغ عامرين بالدم، الحقن عامرين بالدم في الطوموبيله ديال غاري. قال غيكون هذا غاري هو الفامبير. غريبه، احنا ما كناش عوالين عليها، مي هذه هي لا شوت، هي شي حاجه ما كتكونش عوال عليها وكيصدق هي اللي كنطيحوا فيها، يعني شي حاجه غريبه. وي دونك هنا mon Dieu, dire que j'ai laissé Fred avec Gary. قال ربي خليت انا فريد مع غاري. دونك هو عرف انه دار واحد الفلطه ملي خلى فريد مع غاري، لان غاري في ديك اللحظه راه كان عارف انه غيتكشف الامر ديالو وغيهجم على فريد. il courut et arriva juste à temps. مشى كيطير، مشى كيجري، هو يوصل في الوقت المناسب. غاري allait étrangler le pauvre فريد. غاري كان هو اللي قتل ديك فريد اللي ديك الراجل مسكين. ستوب قال له ستوب كرياتيل. دونك شكون اللي هضر هنا؟ جوستا مع من؟ مع غاري. ستوب سي توا لو فامبير. قال له ارسان انت هو المصاص ديال الدماء. وي اي جادور لو سون. قال له غاري وكان حماق على الدم. غاري se précipita sur l'inspecteur Justin. donc غاري يعني تلاح على المفتش جوستان qui eut juste le temps d'allumer sa lampe et de يعني اللي كان عنده يلا الوقت باش يشعل البوله et de la diriger vers les yeux de l'agent، ووجهها مباشرة في العينين ديال لاجون. ce dernier une fois paralysé، donc في ديك اللحظة فاش ضرب له الضو في عينين يعني مبقاش كيقدر يشوف بحال تشلل. il peut le menotter et appeler le poste de police. قدر انه في ديك الوقيته اللي تشتلو ما بقاش كيقدر يشوف بحال حبس
هو يمينوطيه، دارلو المينوط. اون في غاري tuer sa victime. كيفاش كان كيقتل هو اون في غاري tuer sa victime، كيفاش كان قتل الضحيه ديالو. لا فيدي دو سون على دو، دونك هو كان كيقتل الضحيه ديالو، كان كيخوي منها الدم على دو سورانغ، كان كيخوي منها الدم بالابر، بالحقن، كيجبد منهم الدم بالحقنه afin de mettre les enquêteurs sur des fausses pistes، باش يتلف المفتشين، باش المفتشين ما يشكوش في الطريقه باش ماتوا بهم الضحايا، باش يتلفوهم في البحث. l'agent Gary a été condamné à 25 ans de prison. في التالي l'agent Gary كيتحكم عليه 25 ديال عام ديال الحبس. La nuit des vampires de Jean H. Bigouden. الوغ كنتمنى انكم تكونوا فهمتوا هادشي اللي درت معكم، وهاد القصه تكون نالت الاعجاب ديالكم. بالنسبه للناس اللي قالوا لي غادي تحط لنا لا نوفيل بوليسيير في التالي، يعني جو بونس با ما يعني تحط لكم، ماشي ضروري، تقدر تحط لكم انكم تكتبوا تكمله ديال شي قصه وحده اخرى لا علاقه بلا نوفيل بوليسيير، او لا تعطاكم قلت لكم نتوما ترتبوا، او لا. المهم انا غنخدم معكم جهوي، راني جبت لكم الجهويات ديال التاسع بالضبط، ديال هما ديال جهه الدار البيضاء وجهه فاس بولمان 2014، من 2014 حتى 2017. هذا ديال 2014 الا كتشوفوا هنا معايا، هي كاتبين هنايا السوجي ديالو، كاتبين un jour il t'est arrivé à toi aussi d'être justement puni par ton père, ta mère, ton professeur, etc. Raconte ce souvenir en une dizaine de lignes. دونك وقع لك ان مشكل انك عاقبوك باك ولا امك ولا الاستاذ ديالك، دونك تعاودنا هاد القصه. دونك انت غتكتب قصه يعني لا علاقه لها مع لا نوفيل بوليسي، وغالبا ما غتكتبوا على روسكم. هذا غالبا ما كيتحط بحال هذا السوجي هذا. نشوفوا جهوي واحد اخر، هذا ديال المات. كذلك المات غادي نخدم معاكم المات. المهم ان شاء الله بالنسبه للناس اللي باغيين يحطوا لي في الكومونتير، شجعوني في الكومونتير، باش الا كنتو باغيين فعلا نخدم معاكم المات حتى هو، راني مستعده نخدموا معاكم. المهم في شنو هو هذا ديال فاس بولمان كذلك الدوره. المهم هي هذه، نشوف الموضوع. un jour tu as pu réaliser une activité à la maison، واحد النهار قدرتي انك دير واحد النشاط في الدار ولا في المدرسه، تخافوا ديال بريكولاج داكشي. عاودنا داكشي اللي دوزتي ديك النهار في 8 ولا 12 سطر. دونك انت غتعاود قصه لا علاقه، غتعاود غير على راسك. شوفوا اخر، هذا تا هو ديال المات. نشوفوا واحد اخر هنايا، هذا ديال كنظن ديال فاس مكناس، لان من بعد درها ديال 2017 باش تاكدوا شنو هو السوجي اللي كيتحط فيه الاخر. هذه 7 نقاط اون جينيرال، السوجي هذه 7 نقاط. وداك الشيء اللي قلت لكم انا هو هذا هو، قلت لكم هاهي كتحط لكم نتوما بعد الاحداث ونتوما كترتبوهم. هاهي مي اون اوردر لي فراز سويفونت بوغ اوبتونير ان تكست كويرون، يعني انت رتب هاد الجمل باش تحصل على واحد النص مضبوط، فهمتوا؟ وكيعطيكم الجزء الثاني. الجزء الاول كترتب المراحل، بحال داكشي اللي غيعطيكم حتى نتوما لا نوفيل بوليسي، غيعطيكم المراحل ديالها وانتم غترتبوهم. فين هو لا سيتياسيون انيسيال، لي مون بيرتورباتور، لو نو، المهم لي مون بيرتورباتور، لي بيريبيسي، سيتياسيون فينا. دونك داكشي اللي كنت شرحت لكم في الفيديو قبل، الله يرضي عليكم عاودوا شوفوهم، غادي تستافدوا اكثر. داكشي اللي درت معكم راه هو اللي غيتحط لكم، وكونوا على يقين التام ديالي تبارك الله كلشي كيجيبوا النقاط زوينين في الاخر ديال السنه، الحمد لله، هذا من فضل ربي. Donc هنا 17 les vacances approchent, la plupart des vacanciers s'apprêtent à envahir les plages. Donc il conseille aux gens qui veulent passer quelques bons moments au bord de la mer. Donc العطله قربت وجو الناس اللي كيبغيو العطل
كيجيو نمشيو لي بلاج الشواطئ. عطاهم بعض النصائح لهاد الناس هادو الا كانوا باغيين يدوزوا اوقات جميله في جانب البحر، على جانب البحر. اذا شتو لا علاقه بلا نوفيل بوليسيغ عباد الله. شوفوا الله يرضي عليكم ما تبقاوش متشبتين، يعني ديك الفوكابيلا عقلوا عليه. يقدر يتحط لكم، انا ما كنقول لكمش راه 100% ما غتحطش لا نوفيل بوليسيغ ولا يقدر يتعطى لكم سيتياسيون انيسيون نتوما تكملوا لي مون بيرتورباتور. يقدر يعطيكم مثلا بيريبيسي وانتم ترتبوهم. يقدر يتعطى لكم مثلا بحال دابا ديك النص اللي عندكم في الاول اللي غتجبدوا منه الاسئله وداك التخربق كله في الاول. هذا النص هذا اللي كيكون في الاول غيكون مثلا هو مثلا لا سيتياسيون فينال، وانت كيقول لك حاول تكتب اون سيتياسيون انيسيال هاد النهايه هذه. يعني بزاف الاسئله اللي ممكن يتطرحوا، يعني ما تبقاوش متشبتين بواحد الراي فقط. الوغ كملوا. Je comprends. Que représente l'image? Quelle hypothèse de lecture te suggère-t-elle? Regardez ici. شنو كتبين لي هاد l'image. Donc l'inspecteur ménote le suspect. المفتش كيدير المينوت le suspect. Alors que représente l'image? L'image représente un inspecteur qui minote le suspect. Quelle hypothèse de lecture te suggère-t-elle? شنو هي الفرضيه ديال القراءه اللي كتقترح لينا؟ Donc peut-être là ce serait انا بالنسبه ليا غنقول ما غيكونش غير واحد اللي يكون مور هاد الجرائم كلهم، لان هاد الجرائم خطيره. غيكون يوغي او موان دو بيرسون derrière ce crime. غيكونوا derrière ces crimes هاد الجرائم غيكونوا على الاقل واحد جوج الناس ولا اكثر اللي مور هاد الجرائم هادو. دونك بالنسبه لي انا لا جونغاري ما كافيش باش انه يدير بوحديتو هاد الشيء كله باش يعرف الاماكن الناس وباش يقوم بهاد الشيء. هو في نفس الوقت مع الانسبكتور جوستا ما كيتزعزعش من حداه، وفي نفس الوقت كيقوم بالجرائم. اذا ما غيكون الا شي واحد اخر كيعاونو اللي يوغي ان كومبليس افيك لوي. بالنسبه لي انا بالنسبه لهادشي اللي غندير. غادي نجاو معكم في ورقه بيضاء لانه لن غيكفانيش البلاصه. واخا ولدي شفت معايا هاهما هنايا. نبدا معكم على بركه الله. Que représente l'image? L'image représente un inspecteur qui menotte le suspect. L'image représente un inspecteur qui menotte le suspect. كم هو ولا لو كريمينال لو مالفيتور ولا. والفرضيه اللي غادي ندير ديال القراءه ليبوتيز دو ليكتور. كنتمنى انكم تاخذوا الطريقه ديالي في الاجابه، راها مفيده غتكون مفيده لكم ان شاء الله. ليبوتيز دو ليكتور il y aurait au moins على الاقل غادي يكون au moins دو كومبليس. غيكونوا جوج ديال لي كومبليس دو كومبليس derrière ces crimes. غيكون على الاقل جوج ديال الشركاء مور هاد الجرائم كلهم. 2 relève dans la dernière phrase deux mots appartenant au genre policier. قلت لكم لا فراز كتبدا بلا ماجيسكول وكتسالي بواحد النقطه اللي هي كتسالى المعنى ديالها. اخر جمله شوفوا هنا هي النقطه. حيت قال لي لا dernière phrase ها اخر جمله ها البدو ديالها.
داكوغ. ها لا ماجيسكول ها البوان. اذا هذه هي اخر جمله. قال لك جبد لي جوج ديال لي مو اللي كينتميو لو جونغ بوليسي. عندنا لاجون وعندنا الكونداني كذلك عندنا البريزون. كاينين عندي هنا ثلاثه ماشي غير جوج. الوغ انا قالوا لي غير جوج غنجبد غير جوج. كاين عندنا لاجون ولا عندي انا لاجون دائما كنا نديرو الكونداني. a été donc هنايا phrase deux mots كنكتبو كوندامني وكنقراوها كونداني. وكاين عندنا بريزون. الكونداني هو المحكوم عليه والبريزون هو الله يجينا ويجيكم هو الحبس. 3 on tourne envers les points d'interrogation et en bleu les points d'exclamation. سؤال مضحك شويش. قال لك غدوروا بالخضر على النقط على لي بوين دانتروغاسيون على علامات الاستفهام اي اون بلو لي بوين ديكسكلاماسيون غدوروا بالازرق على العلامات ديال التعجب. يعني هذا سؤال ديال الوليدات الصغيورين. الوغ اخضر انا ما عنديش الاخضر. غادي ندور لكم عليهم بالاحمر. هادو اللي بالخضر غندور انا عليهم بالاحمر وخلاص. لي بوين دانتروغاسيون غندور عليهم بالاحمر ولي بوين ديكسكلاماسيون بالازرق. ولكن ضروري الا طلب منك اونطوغي بالخضر واونطوغي بالخضر عندك اونطيرو لي بالاحمر. ديك الساعه غيتعتبر لك غلط وغيضربك عليه. اصلا ممنوع انكم تكتبوا بالاحمر في الامتحان. فيت اتونسيون لارد عليكم عندكم تكتبوا بالاحمر في الامتحان واللي يطلبوا منكم ديروه اونفير لي بوين. دونك انا غندير بلاتي نشوف لكم الستيلو خضر. اولدي عطيني الستيلو خضر. شوف الستيلو شوف وجه الله. دابا واش هذا ستيلو نقول لك الدراري الصغار ما عرفت كيفاش كيديروا الستيلو. واش كياكلوه ولا كيغززوه كيردوا فيه الفقصه كلها. المهم ما علينا نخدمو اونفير. دونك خصنا نحترمو السؤال. غنديرو بوين دانتروغاسيون اونفير. هاد البوين دانتروغاسيون الاول علامه استفهام. هاد دوزيام فين هي التروازيام باني دغيا. هي الثالثه. ايوا صافي عندنا ثلاثه ديال البوين دانتروغاسيون. غنشوفوا لي بوين ديكسكلاماسيون. قلت لكم بوين ديكسكلاماسيون مع علامات التعجب. فين هو علامه التعجب؟ الاولى لا ها الاولى ها الثانيه ها الثالثه تروازيام ها الرابعه. العجب طيح هنا العجب. عندنا 4 ديال العلامات التعجب. 1 2 3 4 و3 ديال علامات الاستفهام. بوين دانتروغاسيون اي بوين ديكسكلاماسيون. عقلوا عليهم. الوغ هذا هو السؤال 3. سؤال 4 quelle information ces signes de ponctuation apportent sur la nature du texte. شنو هما المعلومات اللي كيعطيونا هاد الادوات ديال الترقيم في النص. الوغ بالنسبه لكم شنو هما المعلومات اللي ممكن يضيفوا لينا هاد الادوات ديال الترقيم. الوغ هاد لي بوين دو بونكتياسيون هاد النوع هذا ديال البونكتياسيون هذا علاش كنديروه؟ عندنا جوج حاجات. بور مونطري باش نبينو بور مونطري كو سي ان هذا كو سي ان ديسكور. ان هذا ديسكور direct. Un discours direct en général ملي كيكون لو ديسكور ديريكت كنخدموا هاد لا بونكتياسيون هادي البوين دانتروغاسيون بوين ديكسكلاماسيون اون جينيرال. وهاد ديسكور ديريكت شنو هي لا فالور ديالو؟ علاش كنديروه في لو تكست؟ بور دوني. دونك علاش كنخدموا هاد لو ديسكور ديريكت في النصوص بحال هكا في لي ريسي؟ pour donner une vivacité باش يعطيو واحد الحيويه. vivacité au récit باش يعطيو واحد الحيويه لديك الغيسي اللي بين يدينا. اي لا ديرنيير كيسيون اخر سؤال. à partir de l'image من خلال الصوره
des mots relevés ou ديك الكلمات اللي جبدنا ou les types de phrases هما il y a des phrases exclamatives et des phrases interrogatives. Cet extrait appartient à quelle étape du schéma narratif هاد l'extrait هذا اش من مرحله من المراحل كينتمي ليها في لو شيما ناراتيف. كنت شرحت لكم شنو هو لو شيما ناراتيف، هو اللي كنعتمدوا عليه باش نكتبوا واحد القصه بوليسيه. كاين سيتوياسيون انيسيال، كاين اليمون بيرتورباتور، لي بيريبيسي، سيتوياسيون فينال، لا شوت. هذا هو. اذا هذه اش من مرحله بالضبط؟ المرحله ديال لا شوت، هذه اخر مرحله في القصه. سي دونك شنو نقولوا؟ المهم خصنا نعبروا هنا شويش، داير لنا 3 سطور الا خصنا نقولوا شي حاجه. الوغ انا كتبت باش ما نطولش. دونك هاد سيت اكستري ابارتيان على لا شوت. دونك ما كافينيش انا هذا الجواب، خص يقول علاش. كار الانسبكتور، لان داك المفتش سيكسكلام كان يسانتيروج سيكسكلام يسانتيروج. نكمل هنا اي s'interroge en découvrant كان كيتعجب وكان كيتساءل ومني اكتشف ان لاجون غاري كو سي لاجون غاري كي كومي لي كريم، انه هو اللي اقترف الجرائم كلهم. كنتمنى تكونوا فهمتوا مزيان هذا النص هذا. جيسبر انكم فهمتوا مزيان. الله يعاونكم في فيديو ان شاء الله جديد.